بسم الله الرحمن الرحيم. الآن مع تصحيح سلسلة تمارين في المتتاليات. تصحيح التمرين الأول: المتتالية بn زائد واحد يساوي n على واحد زائد n و واحد يساوي واحد. السؤال الأول مطلوب منا نبين أن n أكبر من صفر لكل n من n مجموع. طبعا عبرنا على ذلك بالترجع. لدينا واحد يساوي واحد أكبر من صفر. إذا واحد أكبر من صفر، هذه الخاصية أو هذا الشرط محقق. واحد أكبر من صفر يعني هذا الشرط محقق من أجل n تساوي واحد. نفترض n أكبر من صفر ونبين أن n زائد واحد أكبر من صفر. نفترض n أكبر من صفر ونبين أن n زائد واحد أكبر من صفر. عندنا n أكبر من صفر، إذا n على واحد زائد n هو كذلك أكبر قطعا من صفر، وهذا الكسر يمثل n زائد واحد. إذا نستنتج n زائد واحد أكبر من صفر. إذا شرطي الترجع محققان: الشرط الأول واحد أكبر من صفر، والشرط الثاني إذا كان n أكبر من صفر فإن n بلس n أكبر من صفر. إذا الخاصية ديالنا صحيحة أنها تكون n من n مجموع. إذا بالترجع n أكبر من صفر لكل n من n مجموع. السؤال الثاني: الرتابة والتقارب. لدينا n زائد واحد ناقص n تساوي n على واحد زائد n ناقص n. توحيد المقامات تعطينا n ناقص n كاري ناقص n ناقص n كاري. n تختزل تبقى عندنا ناقص n كاري على واحد زائد n. عندنا في السؤال السابق n أكبر من صفر، إذا الكسر سالب يعني أن هذه سالبة، يعني أن المتتالية تناقصية. إذا n تناقصية، وحيث أن مصغورة بالعدد صفر فهي متقاربة. السؤال الثالث: نضع المتتالية n كتساوي واحد على n لكل n من n مجموع لنبين أن n متتالية حسابية. لدينا n زائد واحد يساوي واحد على n زائد واحد. n زائد واحد هي واحد على n زائد واحد. واحد على n زائد واحد يعني المقلوب ديال هذا، يولي واحد زائد n على n، نفرقو على جوج الكسور يولي واحد على n زائد n على n اللي هي واحد. واحد على n هو Vn، إذا تصبح Vn زائد واحد، يعني أن المتتالية ديالنا متتالية حسابية أساسها واحد. إذا Vn متتالية حسابية أساسها واحد، وحدها الأول هو V واحد يساوي واحد على n واحد، اللي هو واحد على واحد يساوي واحد. حساب Vn و n بدلالة n. Vn حسابية، إذا Vn يساوي V واحد زائد n ناقص واحد في R، هي واحد زائد n ناقص واحد في واحد، هي n ناقص واحد. واحد ناقص واحد يختزل تبقى لي n. نمشيو ل n، عندنا نخدمو بهاد العلاقة Vn كيساوي واحد على n، وغتعطينا n يساوي واحد على Vn يعني واحد على n. حساب ليميت n هي الليميت ديال واحد على n يساوي صفر، واحد على انفيني. حساب المجموع s يساوي جوج على n زائد جوج على حتى جوج على n. s كيساوي نعملو بجوج تولي جوج عامل واحد على n زائد واحد على u لغاية واحد على n. عندنا في القاعدة Vn كيساوي واحد على n، Vn كيساوي واحد على n. إذا هاد الكسور كاملين نعوضهم V1 V2 V3 إلى Vn. ما بداخل القوس يمثل مجموع حدود متتالية حسابية. إذا المجموع هو عدد الحدود في الحد الأول زائد الحد الأخير على 2. عدد الحدود هو n، بدينا من واحد وانتهينا في n، إذا عدد الحدود هو n في الحد الأول زائد الحد الأخير على 2. 2 تختزل تبقى n في n زائد واحد. n زائد واحد لماذا؟ لأن v واحد كيساوي واحد و Vn كتساوي n.
هي في ان كتساوي ان، في واحد كيساوي واحد، إذا تصبح ان عامل لان زائد واحد فقط. ننتقل إلى التمرين الثاني. المتتالية هذا الشكل ديالها، ان زائد واحد تساوي 3 على 4 ان زائد واحد على جوج هو يو صفر يساوي واحد. السؤال الأول بين أن يو ان محصور بين واحد وجوج كالكو سوا ان، طبعا بالترجع. لدينا يو صفر يساوي واحد، إذا يو صفر محصور بين واحد وجوج، يو صفر يساوي واحد إذا محصور بين واحد وجوج، وهذه ليست ضرورية. يو صفر يساوي واحد إذا محصور بين واحد وجوج. نفترض أن يو ان محصور بين واحد وجوج، ونبين أن يو ان بلس ان كذلك. عندنا يو ان ما بين واحد وجوج، ونضرب في 3 على 4 هنا وهنا وهنا، تولي هنا 3 على 4 3 على 4 يو ان، هنا 3 على 4 بجوج هي 6 على 4 تولي 3 على جوج. ثم أضيف واحد على اثنان لكل طرف، نضيف واحد على اثنان هنا وهنا وهنا. 3 على 4 زائد واحد على اثنان تعطينا 5 على 4، و3 على اثنان زائد واحد على اثنان تعطي جوج. ما بين هذا العدد اللي الوسط هذا يمثل يو ان بلس ان. وعندنا من جهة أخرى 5 على 4 كبر من واحد، إذا يمكن كتابة يو ان بلس ان ما بين واحد وجوج، وبذلك نكونوا بينا المطلوب. إذا بالترجع هذه فري، إذا بالترجع يو ان محصورة بين واحد وجوج لكل ان. الرتابة والتقارب، عندنا يو ان بلس ان و يو ان يساوي يو ان بلس ان و يو ان. 3 على 4 يو ان ناقص ان تعطينا ناقص واحد على 4 يو ان، نعمل بناقص واحد على 4 يولي ناقص واحد على 4 عامل لي يو ان ناقص جوج، حيت ناقص واحد على 4 في ناقص جوج تعطينا زائد واحد على جوج. هذه موجبة لأن يو ان ناقص جوج سالب، حيت يو ان صغر من جوج، يو ان صغر من جوج، يو ان ناقص جوج سالب في عدد سالب يعطي موجب. إذا يو ان بلس ان و يو ان موجب، يعني أن المتتالية ديالنا تزايدية وهي مكبورة بجوج، إذا ستكون متقاربة. إذا المتتالية يو ان تزايدية، وحيث أنها مكبورة بالعدد جوج فهي متقاربة. السؤال الثالث، نضع في ان يساوي يو ان ناقص جوج لنبين أن في ان متتالية هندسية. عندنا في ان زائد واحد يساوي في ان زائد واحد ناقص جوج، هي يو ان ناقص واحد هي هذه ناقص جوج، تصبح 3 على 4 يو ان ناقص 3 على جوج، واحد على جوج ناقص جوج يعطينا ناقص 3 على جوج، نعملو ب3 على 4 تصبح 3 على 4 عامل يو ان ناقص جوج، يو ان ناقص جوج هي في ان، إذا تصبح 3 على 4 في ان. إذا فعلا متتالية هندسية أساسها 3 على 4. إذا في ان متتالية هندسية أساسها كيو يساوي 3 على 4، وحدها الأول في زيرو يساوي في زيرو ناقص جوج، في زيرو هي في زيرو ناقص جوج، و في زيرو هي واحد، إذا واحد ناقص جوج تساوي ناقص واحد، حدها الأول. نحسبو في ان و ان بدلالة ان، عندنا في ان كيساوي في زيرو في أس ان، في زيرو هو ناقص واحد، إذا ناقص واحد يعني ناقص في 3 على 4 أس ان هي في ان. نمشيو ل يو ان، alors عندنا في ان كيساوي يو ان ناقص جوج، إذا يو ان غتولي في ان زائد جوج، في ان يساوي يو ان ناقص جوج، إذا يو ان يساوي في ان زائد جوج، في ان هو ناقص 3 على 4 أس ان زائد جوج. نحسبو ليميت يو ان، هي ليميت ديال ناقص 3 على 4 أس ان زائد جوج تساوي جوج. لماذا؟ لأن هاد 3 على 4 أس ان ليميت ديالو زيرو طالما 3 على 4 محصورة بين ناقص واحد و واحد، 3 على 4 محصورة بين ناقص واحد و واحد، إذا الليميت ديال ناقص 3 على 4 أس ان تساوي صفر، هنا تبقى عندنا جوج فقط. نمشيو لحساب المجموع اس من يو زيرو حتى ل يو ان موان ان. الوغ يو زيرو هو في زيرو زائد جوج، في واحد هو في واحد زائد جوج، و يو ان موان ان هو في ان موان ان زائد جوج. طبعا عندنا المتتالية يو ان ليست حسابية ولا هندسية، دونك خصنا نستعمل المتتالية في ان. العلاقة اللي كتربط يو ان مع في ان هي اللي خدمنا بها هنا، يو ان كيساوي في ان زائد جوج،
إذا أو زيرو هو في زيرو زائد جوج، أو واحد هو في واحد زائد جوج، و أو أن موان زان هو في أن موان زان زائد جوج. نجمع لي في بوحدهم والجوج بوحدهم، دونك في زيرو زائد في حتى في أن موان زان، جوج زائد جوج زائد جوج في قوس. كم من مرة عندنا جوج، مشيت من زيرو وحبست في أن ناقص واحد، إذا عدد الأرقام غيكون أن ناقص واحد زائد واحد هي أن، إذا غيكون عندنا جوج أن مرة، هذا القوس يعطينا جوج أن. وهنايا مجموع ديال المستطيلية هندسية هي في زيرو عامل واحد ناقص كيو أس عدد الحدود على واحد ناقص كيو. عدد الحدود من صفر حتى أن موان زان هو أن، إذا غتولي في زيرو في واحد ناقص كيو أس أن على واحد ناقص كيو زائد قيمة القوس اللي هي جوج أن. كيو هي 3 على 4، وعندنا في زيرو كيساوي ناقص واحد، إذا واحد ناقص 3 على 4 أس أن على واحد ناقص 3 على 4. واحد ناقص 3 على 4 غادي يعطينا 4 على 4 ناقص 3 على 4 هي واحد على 4. واحد على 4 دونك نضربو في المقلوب تولي 4 في، وهاد ناقص واحد ندخلوها لداخل يولي 3 على 4 أس أن ناقص واحد، هي هادي 4 عامل 3 على 4 أس أن ناقص واحد زائد جوج.